كالعادة المتشيكل على المايك، معرف من صوته حمودي سند الحلة. نجيب لكم علوش طيز الناصرية يا عمري، اسمعوا صوته. كفو. هذا يامر بحسابه الثاني، هنا يامر بحسابه الثاني. هنا الوليد خطيه وين هاي، هنا قام يحدث بالرسائل. قمت اصور على نفسي، نجيكم من البداية. هاي يامر البداية، اسمع لزق اجا مايك. هاي هنا قام يحذف خطيه الوليد. هاي عمري قام يحذف هذا حسابه، خاف يذكر اخته اميتشا. لا يابا تتصل تقول له حساب الفرخ ابن الفرخ علي ال اسماعيل الطيج ابن الطيج. المهم يا عمري انا زرقت مايك 3 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هنا انا متهيكله بوطن 13 14 15 16 17 18 يا عمري وكسرت 18 مايك. هنا الوليد خطين حرام حتى التفاعل. هذا حسابك انا نشوفكم اياه، امهاتكم مصلحتي يا عمرو. هاي قدامكم اول ما يشوفوا دقوا بالنعال حدث وطيز بنطيز. انا على المايك المتهيكل حمودي سند الحلة.